قصيدة كاتبها غزل انت الولد، هسه ما ادري لك هي القصيدة على قصة حب ما ادري شنو، هسه هي يمكن لك وانت شمرتها على واحد بالكلية ما ادري بعد. المهم انت سولف لنا هاي السالفة، شنو قصتها والقصيده اذا تحضرك. والله انا اقول لك اللي صاحب الجامعة راسلني، قال انا رايد البنية وعنده علاقة وياها، بس هي يقول العلاقة من طرف واحد. يعني من طرفه هو. اي. تدري هي لو لا؟ يقول تدري هي، انا لمحلها بس هي مغلسه عني. فقال لي اريد اخوي يسوي لي قصيدة، قلت له ان شاء الله تبشر. فسويت له قصيدة. شو تقول قصيدة؟ القصيدة تقول: مطعون بغرام الشوق مو بالسيف. او مطعون الغرام بموته ما يرفس. حبيتك نعم واعترف ما ناسيك، يا خايب تعب قلبه شو وقت بيه تحس. الله الله الله. شاريك بدمع سابق عيون البير. وبتجافين بهجر وقبال عين تنس. ليش؟ تصد عني من اسلم هي مال دروب. مال دروب. ما اعرفك صديقي وياي لو مندس. اي والله. وضعك مو نظام اليوم، قل شبيك. قل شبيك. اشو متغير وما ينسمع لك حس. الله الله الله. عشرتك ميل ساعة ولا صفالة براي، لا كظل ضوى ولا ردت. الله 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 الله. عمر شمعة بغيابك هيك عمر يذوب. وجنابك ما مفكر بيا ومغلس. خوش. عشاق ايش كثر ما داير لهم بال، تاجر بالعشق بس يمك مفلس. الله اكبر. يا خايب ليش هيك القطع ما يراد. ما يراد. خبث عندك بقلبك لو البيك مرس. اي والله. راح اصبر واشوف انا اخرتها وياك، يوسف من زليخة ولا حسب يعرس. الله الله الله. بس يمكن اقول لك هيك يعني. لا لا.